ثالث شيء غير تقليدي هو الشاحن اللاسلكي اللي فيها. هلا كل السيارات فيهم شاحن لاسلكي، ولكن اللي لاحظته هون انه التليفون لما تكون حاطه، خلونا نجرب نفتحها ونتحرى الموضوع ان شاء الله ما نكسرها. هيا مسكناها. حياكم حبيبي مستر مواتر. تجربة اليوم مهمة لانه السيارة اللي عم نجربها كنت انا امتلكها شخصيا. السيارة اللي عم نجربها اليوم هي السي تي 5. هلا صار في كثير لخبطة بالتسمية، انا شخصيا ايضا متلخبط معاكم، ولكن خلوني اشرح لكم. بالسابق هاي كانت معروفة باسم سي تي اس، حاليا السي تي اس صار سي تي 5 اللي هي السيارة اللي بتنافس البي ام دبليو الفئة الخامسة والمرسيدس اي كلاس، نفس الابعاد تقريبا. شعار الفي بالسابق كان معناته كبير، على سيارتي كان محرك 8 اسطوانات سوبر تشارج 640 حصان، ولكن هون شعار الفي ايضا في تغيير وايضا في لخبطه. شعار الفي بطل يعني نفس المعنى القديم، هلا شعار الفي السياره ما زالت عاديه طبيعيه. هاي السياره 6 اسطوانات 360 حصان، يعني مش هالارقام الخرافيه. مستقبلا حينزل تسميه جديده، اتوقع حتكون بلاك وينج، والبلاك وينج هي حتكون مرادف الفي اللي كان عندي بالسابق. فبحلقه اليوم بدي اعرف هل هاي السياره بتستاهل شعار الفي اللي عليها ولا لا. هلا تصميميا قبل ما نبلش تجربه السياره حقول لكم انها مستاهله، لانه التصميم فيها رائع. كاديلاك بسياراتهم الجديده معظمهم مزبطين فيهم التصميم صح، دائما عندهم التصميم الخارجي اقوى من التصميم الداخلي. بهاي السياره عن جد نفسي اجربها ونفسي احبها. فخلينا نشوف. بشكل عام اكثر شيء عجبني فيها للسي تي 5 انه مع انه هاي كاديلاك بتلاحظ انه لاغيين عليها الكروم. السيارة ما عليها كروم ابدا، يعني ما في غير يمكن الشعار الامامي محافظين عليه بالكروم، وغير هيك كل شيء اسود. الشبك كامل اسود، تحت لمسات سوداء، داير مدار السيارة مليانة باللون الاسود. اقوى حركة بتسويها كاديلاك على معظم سياراتهم هي الانارة الصباحية اللي هون. بتشوفوا هاي الانارة المنورة بهذا الشكل، هاي بسموها الووتر فول لايتس، لانه السيارة فعلا نازلة زي الشلال وبتنزل الى الاسفل، مع انه البادي قاطعها من هون، ولكن الاناره ممتده داخل البادي بتحسها. وخاصه في الليل لما تشوفها مع هاي الاناره منظرها عن جد رعب. ايضا السياره عليها فتحات تهويه ضخمه، هاي كلها فتحات عمليه هون، فتحات عمليه هون، ولكن الفتحات الجانبيه مش بالكامل عمليه، فقط الجزء السفلي منها هو العملي والباقي للمنظر. هلا ما تنسوا انه هاي 6 اسطوانات، مستقبلا لما تكون 8 اسطوانات توقع يكون هذا كله عملي. غطى المحرك عندك هاي الكسرات اللي في الامام اللي هي بتوجه الانتباه الى شعار السياره، بتزيد من اهميته. والشكل الجانبي انا ايضا اعجبت فيه صراحه. هلا زي ما قلنا هاي مش الفيل كامل، فما حتشوفوا هون فتحات تهويه او ولا شيء، ولكن لما ينزل اصدار البلاك وينج منها حتشوفوا طبعا عليها فتحات اكثر، حتشوفوا عليها رنجات باللون الاسود، حتشوفوا تغييرات يعني ليسوي شكلها رياضي اكثر. هلا اضافه لكل هالاشياء، الشيء الوحيد اللي بتحسه منتقل من الجيل السابق هو المرايات. المرايات متشابهه مع الجيل القديم، ولكن غير هيك كل شيء فيها يعتبر جديد. اضافات ايضا باللون الاسود اسفل السياره، السايد سكيرتس كلها باللون الاسود. واكبر تغيير وصراحه نال اعجابي هي هاي المسكات. هاي المسكات بالسابق كان في اناره في الخارج، كانت شكلها شوي رخيص. هاي المسكات في الليل لما تشوف الاناره فيها شغاله صراحه شكلها جميل، والخط اللي فيها جدا راقي. السي تي 5 في عليها مكابح برامبو، حتشوفوا هون لونهم بالازرق متماشي مع لون السياره. تصميم الرنجات مميز على فئه الفي فقط، حجم الرنجات 19 انش على الاربع جهات. اقوى اضافه عليها من ناحيه تصميم جانبي هو خط النوافذ. خط النوافذ هون مختلف، واول مره كاديلاك تستخدموه على سياراتهم. مسوين هون زي حركه زي كانها دمعه ولا شيء نازل منه، وبتشوفوا كيف النوافذ تنتهي وكانها بدها توصل عند الاناره الخلفيه، فشوفوا قديش صارت قريبه من بعضها. التصميم الخلفي ايضا ابداع فيها للسياره، صراحه هاي الزاويه جدا جميله. معظم زوايا السياره جميله فيها. الاناره اللي هون مميزه عند كاديلاك اللي هي بتنزل وبتنفصل الى اتجاهين، كمان هاي بتميزها للكاديلاك. وبالاضافه لهذا الشيء كل شيء ورا بالاسود، هذا الخط بطل بالكروم لونه اسود من تحت حوالين العوادم ايضا باللون الاسود. وايضا جديد عليها للسي تي 5 في هو العوادم اللي تحت، حتشوفوا فيه اثنين على اليمين واثنين على اليسار، شكلهم شوي جاي مربع وشبيه بسيارات مرسيدس بنز واي ام جي، يعني بتحسوا صح انه هاي مخارج صدقيه، ولكن داخلهم حتلاحظ انه داخل كل مربع في اكزوست دائري. خلوا بالكم انه هاي السي تي 5 في زي ما قلنا مش اعلى اصدار،
ولسه في إصدار أقوى منها حينزل. فتخيلوا إذا هاي هيك شكلها، كيف حيكون شكل الإصدار الأقوى منها؟ حيكون خرافي، وحيكون شكلها عدائي أكثر بكتير. خلونا نسمعكم صوت الإكزوست هلأ. في الخلف حتلاحظ هذا الأنتين اللي هون، هلا هذا موجود في السابق، ولكن حتلاحظ إنه في داخله في كاميرا. هاي كاميرا المراية الوسطية، حنفرجيكم إياها داخل السيارة. هلا الدخول على السيارة من غير مفتاح. بالسابق كان في زر بالخارج تضغط عليه، ولكن حاليا في زر بالداخل غير مرئي، تسحب الزر لتفتح السيارة. هلا المكان الخلفي، أنا مظبط هاي الكرسي على وضعية جلوسي، وشوفوا عندي مساحة رجلين كافية. أيضا مساحة الرأس مش بطالة، يعني أنا جالس هلأ عندي حوالي مع الكاب عندي أصبع أو أصبعين من راسي للسقف. طول اليوم 182 ونص، فمساحة الرأس كافية. وعندك مسند للإيدين هون، وفيه كمان شوفوا هاي عليها شعار الكاديلاك، جميل والله. شو رأيك أخذها معي على البيت صراحة. فالمكان ورا مريح، وعندك كل الميزات، الكربون فايبر، السيلفر زي في الأمام، وحتى السماعات، التصميم اللي على السماعات الراقي على الأربع جهات بالسيارة. فالمكان اللي ورا متحسن. هلا التكييف هون ما فيك تتحكم فيه، التكييف بيعتمد على التكييف الأمامي، ولكن منيح إنه في تكييف. السيارة اللي معانا مطلوب عليها في الخارج أزرق، وفي الداخل هذا اللون البني اللي هو بتحسه شوي معطق. وبصراحة تناسق الألوان داخل مع الخارج متماشي مع بعض بشكل كثير جيد. هلا بشكل عام داخلية السيارة متحسنة، السيارة متحسنة مراحل عن الجيل السابق. الجودة بشكل عام والمواد المستخدمة وكل شيء متحسن. أقوى نقطة حسنوها في الداخل، وبالنسبة لي أهم شيء، إنه لغوا جميع البلاستيك الأسود في الداخل. سابقاً كانت هاي المكان بالكامل كله بلاستيك أسود، هون ما في بلاستيك أسود نهائياً، في النص ما في. مقود القيادة أيضاً الأزرار كلها كانت لمس باللون الأسود، تتوسخ معك واستخدامها سيء. هون الأزرار كلها حديثة، ما عندك بلاستيك أسود نهائياً، غير مكان واحد واللي هو الجير ليفر. هلا هذا الجير هو الشيء الوحيد اللي في الداخل اللي ما عجبني. بتحسه شيفروليه أكثر من ما هو كاديلاك، ولكن استخدامه يقوم بالغرض. وهون السيارة عليها الكانتارا على مقود القيادة، وأيضا من الأسفل عليه الكانتارا هون. أيضا في إضافات هون بتميز الفي، مثلا عند الباب لما تفتحه حتشوف شعار الفي. دعسة الرجلين أيضا عليها شعار الفي. هلا تمنيت لو كان المفتاح عليها شعار الفي. بتعرفوا كاديلاك عن جديد غيروا المفتاح، بس الحمد لله المفتاح الجديد رائع. المفتاح القديم مع انه شكله جميل كان سيء جدا. هذا المفتاح خطوة للأمام أيضا، ومع انه المواد فيه بلاستيك واشياء عادية يعني، ولكن بتحسه بيتحمل. هذا المفتاح بيعيش معك. مكان آخر أيضا عليه شعار الفي هو الزر اللي على مقود القيادة. هذا الزر اللي هون بدخلك على الوضعية الرياضية. حتى جودة الأزرار متحسنة فيها، يعني بعض الأزرار هون مثلا زر الصوت، شوفوا كيف هاي التفاصيل اللي على جانب الزر، كرمال يكون ملمسه جيد لما تتحكم فيه. أيضا الزر الدائري اللي في النص بتتحكم فيه من هون، نفس الشيء عليه نفس هاي التفاصيل. جودتها تحسن بشكل كبير. الحمد لله ما في ولا زر لمس، كل الأزرار اللي فيها واقعية، والأزرار عليها ألوان أيضا. فأنت لما تغير بالزر سواء مفعل الزر أو مش مفعله، حتلاحظ إنه الإنارة اللي عليه بتشتغل وبتطفي. طبعا عندك هون الأزرار الثانوية، هون عندك فيها التبريد وتدفئة للكراسي، وأهم شيء كاميرات 360 بهذا المكان، بتضغط عليه وبتشوف الكاميرات هون بحجم ضخم، نقاوتها رائعة. شوفوا قديش ضخم الشاشة، وبتشوف جميع زوايا السيارة 360. حتى شوفوا السيارة هون من الأعلى، وتلاحظوا حد السيارة هون بين إنه السيارة بولت على نفسها، نزل منها شوي من المي يعني عشان التكييف. هلا غير هيك بتشوف السيارة من الأمام وأيضا من الخلف، يعني ما في زاوية إلا فيك تدخل عليها وتشوف السيارة، الإطارات، الرصيف، كل شيء فيك تشوفه. غير الكاميرات 360 عندنا هاي المراية. هاي المراية تتحول من مراية إلى كاميرا خلفية، طبعا نقاوتها رائعة. شفت هاي الحركة عن بعض من المنافسين، ولكن ما حد وصل لنفس المستوى اللي بتسويه كاديلاك من ناحية نقاوة ومن ناحية فعالية الكاميرا. هلأ في بعض الأشياء البسيطة ممكن تتحسن أكثر، مثلا الشاشات عند جنرال موتورز، بعض سيارات شيفروليه أيضا، ما بعرف ليش الشاشة بتكون زاويتها غير شاشة العدادات، يعني العدادات إلى الأسفل، الشاشة إلى الأعلى، مع أنه الشخص اللي حيستخدمهم عيونه دائما نفس المكان، يعني نفس العيون
حتشوف الشاشتين، فليش كل وحدة فيها متجهة لاتجاه مختلف؟ ما بعرف. غير هذا الشيء، مكان التخزين الوسطي فقط بيفتح لجهة واحدة، بيفتح بهذا الاتجاه، يعني اللي جالس هون على اليمين ما في يفتحها وما في يشوف شو في داخلها. ولكن الأغرب من هيك إنه مسكات الأكواب اللي هون تفتح بعكس اتجاه مكان التخزين، فالظاهر مكان التخزين للسائق ومسكات الأكواب للراكب. خلوني هلا أعطيكم بعض الأشياء الغير تقليدية بالسي تي 5 في. أول نقطة هي الكراسي والفتحات اللي داخل الكراسي. حتلاحظوا شفنا هالحركة أتوقع على وحدة من سيارات بي ام دبليو، والحركة إنه الكراسي الفتحات اللي فيها تدريجيا بتكون قريبة من بعض، وشوي شوي النقط بتصير تتباعد عن بعضها وبتنتهي بشكل بعيد. نفس الحركة أيضا مكررة داخل السماعات. بتشوف السماعات اللي هون عليها النقط، وتدريجيا النقط بتبعد عن بعضها. ثاني شيء غير تقليدي هو منافذ التكييف. هلا التكييف عادة بكون في زر لتفتحه وتسكره، ولكن هون لا. هون الزر نفسه تاع التكييف لما تحركه من يمين ليسار، مثلا نحن هيك مفتوح، بتحركه يسار على الآخر بتلاقيه سكر صار مغلق. نفس الشيء هذا بتحركه على اليسار على الآخر بصير مغلق وما بيخرج منه التكييف، بتفتحه توجهه على نفسك مرة ثانية. ثالث شيء غير تقليدي هو الشاحن اللاسلكي اللي فيها. هلا كل السيارات فيهم شاحن لاسلكي، ولكن اللي لاحظته هون انه التليفون لما تكون حاطه بس تشيل التليفون حتلاحظ انه التليفون بارد، فيه تبريد. هاي المنطقة بالكامل كرمال ما يسخن التليفون اثناء الشحن حاطين فيها زي قطعة بتبرد المكان او التكييف بيوصل عليها. خلونا نجرب نفتحها ونتحرى الموضوع ان شاء الله ما نكسرها. هيا مسكناها. لاحظ في منفذ للهواء، وهذا المنفذ هو اللي عم بيتسبب تبريد التليفون. رابع شيء غير تقليدي هو أشياء مكررة داخل السيارة. هلأ بعض الأشياء في منها اثنين ما بعرف ليش. مثلا إذا بتلاحظ هون في زر التحكم بالصوت، مستوى الصوت من هذا المكان نتحكم مستوى الصوت. غير هذا المكان نفس الزر مكرر هون أيضا تتحكم مستوى الصوت. فعندك مكانين للتحكم بالصوت. طبعا هذا غير التحكم من مقود القيادة. أيضا غير هذا الشيء في أشياء أخرى مكررة، مثلا مكان اللي بتمسك فيه التليفون. قلنا هون في مكان للشاحن اللاسلكي، ولكن في مكان ثاني فيك تحط فيه التليفون. أيضا هون عند مسند الإيدين في هذا المكان وبتحط فيه تليفونك، مش شاحن، فقط مكان تحط فيه التليفون. وآخر شيء مكرر هو سرعة السيارة. إذا بتفوت على هاي القائمة حتشوف إنه صار في سرعتين للسيارة، وأثناء القيادة حتشوف كيف السرعة مكررة قدامك. فالظاهر فعلا التكرار بعلم الشطار. خامس شيء غير تقليدي هو سرعة السيارة. الأرقام مرتاحة وبعيدة عن بعض وحجمها كبير، ولكن لما تطلع بالسرعة حتشوف كيف الأرقام انضغطت وصارت داخلة ببعضها، وصار في زحمة أرقام بهذا المكان. وحتى حتلاحظ إنه رقم 100 مثلا أكبر حجما من رقم 200 وأكبر من رقم 260. فهذا الاختلاف بأحجام الأرقام صراحة غير مريح للنظر. سادس شيء غير تقليدي موجود بمكان مسكات الأكواب. حتشوف في شعار مفتاح، ولكن بهذا المكان اللي هون ما في شعار مفتاح. فالظاهر إنه كاديلاك بدهم إياك تحط المفتاح هون وما بدهم إياك تحط المفتاح هون، ما بعرف ليش. سابع شيء غير لا هاي 6. سابع شيء غير تقليدي هو شيء بالسقف. هلأ في زر واحد بيفتح منه السقف، ولكن هذا الزر حيفتح الاثنين في الأمام وفي الخلف. هذا الزر اللي هون لاحظوا لما نضغط عليه في الأمام وفي الخلف حيفتحوا مع بعض. حتى لاحظوا كيف بيفتحوا باتجاه معاكس، ولما تسكرهم نفس الشيء بزر واحد بسكروا باتجاه معاكس. ثامن شيء غير تقليدي في الخارج. خلونا نشوفه. هلا تكلمنا عن هذا الشكل اللي هو زي الدمعة، ولكن النوافذ الفعلية تنتهي هون. يعني هذا الباب هاي آخر نافذة، وهاي القطعة اللي هون بالكامل عبارة عن نافذة مزيفة بس شكل كرمال شكل السيارة يكون متناسق يعني. تاسع شيء غير تقليدي هو المسكة. هلا معظم السيارات في مكان هون بتضغط عليه لتقفلها، ولكن هون بالكاديلاك المكان اللي بتضغط عليه لتقفلها عبارة عن شعار كاديلاك. حتلاحظوا الشعار كيف مطبوع هون في هذا المكان. عاشر نقطة غير تقليدية داخل الصندوق الخلفي. هلا إذا بنفتح الصندوق حنشوف الكراسي اللي هون، ولكن الغريب إنه جاي على شكل جوهرة تقريبا. خلينا أنزل الكراسي كرمال تشوفوا كيف شكلها لما تنزل.
فحتلاحظوا كيف شكل الفتحة ما جاي مربع أو مستطيل، جاي على شكل جوهرة. وآخر شيء غير تقليدي هو شيء حتشوفه فقط في الليل. لما تقترب من السيارة حتلاحظ إنه في على الأرض شعار كاديلاك بهذا المكان. هذا الشعار كرمال تعرف أنت وين تحط رجلك لتفتح الصندوق الخلفي. خلونا نجرب قيادة هلأ الكاديلاك CT5 V. زي ما شرحنا لكم هاي السيارة مع انه اسمها صار CT5 V، ولكن هذا مش الفي الكامل، حينزل لسه فئة اعلى منها واقوى منها، وهذيك حتكون الفي الصح. اتوقع هذيك حيسموها البلاك وينج، ولكن هاي الفي تخيلوها انها الفي سبورت. يعني كيف BMW بنزلوا مثلا M550، كيف مثلا مرسيدس بتنزل E53 اللي هي اقل من ال 63، نفس الشيء الفي اللي هون. في اقل قوة شوي ولكن مع طابع رياضي، ونوعا ما في متناول الجميع، صار يعني سعرها اقل للسيارة. هلا المحرك اللي هون 3 لتر توين تيربو، قوة المحرك 360 حصان. القوة جيدة نوعا ما للاستخدام اليومي داخل المدينة، فيها نشاط السيارة. النشاط بسبب العزم اللي عليها، 405 باوند فوت من عزم الدوران، 550 نيوتن متر، فالتسارع فيها من 0 ل 100 حيكون 4.5 ثواني. الطقس حر ومعاي راكب في الخلف، فيمكن تكون تسارع شوي أقل. خلونا نشوف تجربة التسارع من 0 ل 100. حاليا الوضعية اللي عم نسوق فيها السيارة هدوء، ما في صوت من الخارج، صوت الإكزوست رايق، والعزل بشكل عام بالسيارة جيد، ما في صوت إطارات وما في صوت هواء. ولكن لما تحطها على السبورت مرتفع صوتها، ونوعا ما بحسه مبالغ فيه، يعني ما عم تحصل على التسارع اللي عم تسمعه. أيضا السيارة أحيانا على الغيارات حتسمع صوت هيك شي فقع، مع كل غيار مع كل جير عند النقل في صوت قوي، صوت هجومي شوي. خليني اسمعكم اياه، ما بعرف لو حقدر اصوره ولكن راح احاول. في زي صوت طلقة، يعني عند كل غيار في صوت طلقة. مش فقط الصوت ولكن حتى سرعة نقل الغيارات بالوضعية الرياضية حيكون أسرع. ناقل السرعات 10 غيارات هو نفسه ناقل السرعات على الكامارو ZL1، وأفضل بمراحل من ناقل السرعات 6 غيارات اللي كان على CTS-V السابق. وزنها للسيارة بمحرك 6 أسطوانات 1800 كيلو تقريبا، الوزن خفيف، وخفة الوزن اللي فيها بساعد بقيادتها وبالتماسك على المنعطفات، عندك شعور شوي بالثقة. نظام التعليق هون عليها ماغنتيك رايد كنترول. هلا مع انه مغناطيسي ومع انه بيتغير مع الوضعيات، انا حسيته مريح حتى في الوضعيه الرياضيه، وضعيه السباق ما زال مريح، القياده فيه مريحه. بيحتاج شويه صلابه اكثر في السبورت او في التراك. هلا لنجاوب على السؤال، هل بتستاهل CT5 شعار الفي ولا لا؟ بصراحه كاديلاك نوعا ما قتلت شعار الفي. شعار الفي بالسابق كان كثير قوي وله معنى كثير عالي، هلا بطل شعار الفي بنفس المعنى، ولكن كاديلاك حيكون في شعار جديد قادم هو اللي حيعني كل القوة وكل الباور وكل الجنون. شعار الفي حاليا خلص صار شعار رياضي فقط بشكل بسيط، ولكن كسيارة بشكل عام هل نالت إعجابي؟ بصراحة عجبتني. تصميم الخارجي رائع، من الداخل مريحة، كثير حسنوا فيها الداخلية، الجودة، يعني خطوة كبيرة إلى الأمام من الجيل السابق. الجيل السابق بس المحرك كان يعجبني فيها لسيارتي، ولكن هون بشكل عام كباكج، تصميم مع راحة مع مواد مع جودة، تحسنت بشكل كبير. وخلوا بالكم انه هاي صار سعرها اقل. هلا CT5V اللي عم نسوقها بيبدأ سعرها تحت $50,000 السعر العالمي، فسعرها نوعا ما صار منافس. انتوا شو رأيكم فيها؟ عجبتكم ولا لا؟ خبرونا تحت بالكومنتس، واشوفكم بالحلقة الجاي. مع السلامة.